السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله نكملوا الكور ديال اللوجيك على الموقع www.exomaroc.com بالنسبة للناس ديال بروميير بكالوريا. غادي نشوفوا اليوم كا با كا ولا كيسميوها ديجونكسيون دو كا. فصل الحالات باللغة العربية. هاد فصل الحالات الفكرة ديالها شي سامبل، كيقول لك بروف ديمونطري واحد الحاجة، كتحاول انك انت تجزئها، تفرقها، دير لوكال الاولى، لوكال الثانيه، لوكال الثالثه. هذه هي الفكره ديالها، بسيطه بزاف. غنشوفوا واحد الاكزومبل باش نفهموا مزيان. ديمونطري كو بور توت اكس ابارتونون ا ان فان امبليك فان ا انه واحد كينتمي الى ان لونسومبل ان. اش المعنى ديالها؟ يعني انه كديمونطري كو بور توت واحد الاونتي ناتوريل ان صافي. فإن إلا كانت هاد ان اونتي ناتوريل، يعني هاد ا اللي كتساوي لنا ان عامل على ان بلس ان ديفيزي باغ دو حتى هو اونتي ناتوريل. باش نفهمو مزيان اشنو خاصنا نديرو، كنعرفو ان المجموعة ان اونتي ناتوريل ان كينتمي للمجموعة ان. شكون هي المجموعة ان؟ هي 0 1 2 3 اكسيتيرا صافي. ما فيهاش الفاصلة وكتبدا من الصفر 1 2 3 4 صافي. كنعرفوا ان لا سوم دو اونتي ناتوريل هو اونتي ناتوريل، يعني المجموع ديال جوج اونتي ناتوريل بحال 3 زدتي لها جوج كيبقى 3 زائد جوج كيبقى 5، كيعطينا واحد الاونتي ناتوريل. صفر زدتي لها جوج كيعطيك جوج اونتي ناتوريل. واحد زيد لها جوج كيعطيك 3 اونتي ناتوريل، يعني لا سوم دو اونتي ناتوريل كيعطيك اونتي ناتوريل. لا سوم حتى البرودوي، البرودوي حتى هو 3 في جوج كيعطينا 6، 6 راه اونتي ناتوريل، البرودوي ديال دو اونتي ناتوريل. صفر في جوج كيعطينا صفر حتى هو اونتي ناتوريل. واحد في جوج كيعطينا جوج حتى هو اونتي ناتوريل. ولكن القسمة ديفيزي إلا قسمنا بحال 5 اونتي ناتوريل، ولكن إلا قسمناها على جوج ماشي اونتي ناتوريل. 5 على جوج راه ماشي اونتي ناتوريل، غتعطيك الفيرغول صافي، غتعطيك الفاصلة، يعني ماشي اونتي ناتوريل، يعني حيت كتكون القسمة ماشي اونتي ناتوريل صافي. وهنايا اشنو عندنا ان اونتي ناتوريل مضروب ان بلس ان راه اونتي ناتوريل، لا سوم اونتي ناتوريل مضروبه في ان راه اونتي ناتوريل، ولكن راه قسمها على جوج صافي. يعني انها تقدر تكون ماشي اونتي، تقدر تكون ماشي اونتي ناتوريل. راه 4 الا قسمتيها على جوج راه تعطيك جوج، تعطيك اونتي ناتوريل. ولكن في القسمه ماشي بحال الضرب والجمع، الضرب والجمع كيكون 100% اونتي ناتوريل، ولكن القسمه تقدر تكون تقدر ما تكونش. هذه راها قالك ديمونطري كو، يعني غنديمونطريو ان هذه اونتي ناتوريل. كيفاش غنديمونطريوها؟ غادي نقسموا الحالات. عندنا ان كتنقسم جوج حاجات، كنعرفوا ان ان كينقسم جوج حاجات، تقدر تكون بير و امبير. فهاد فصل الحالات فوقاش كنخدموها بزاف، كنخدموها حيت فوقاش اشنو كنديرو، اما كنديرو ان بير ولا امبير، ولا بالنسبه لدراسات الاشهار. هادو هما اغلب الحالات اللي كنديرو صافي. هنايا شنو كنديرو؟ هنايا عندنا ان كنقولوا انها تقدر تكون هاد ان هادي تقدر تكون جوج حاجات. كنديرو هكا، نحيو هكا، نديرو هكا لوكا الاولى، لوكا ان. الحاله الاولى الا كانت لنا ان اي بير بير سي بيان. الا كانت ان بير يعني فرديه ولا زوجيه، يعني كينقسم جوج، بين فرديه ان زوجيه صافي، ما كاينش شي حاجه اخرى صافي. الا كانت ان بير يعني كانت زوجيه، يعني ان il existe، كتبوا هنايا il existe بحال هكا il existe ان اونتيي، واحد الاونتيي نسميوه كا، ان اونتيي كا طول كو طول كو طول كو طول كو ان كيساوي لنا دوكا صافي. عندنا ان بير يعني ان كيساوي لنا دوكا، ان امبير يعني ان كيساوي لنا دوكا بلس ان صافي. يعني كا راه اونتي ناتوريل، الا ضربناه في جوج راه غادي يعطينا واحد العدد زوجي صافي. يعني جوج ضربتيها في واحد غتعطيك جوج، جوج ضربتيها في ثلاثة غتعطيك ستة، جوج ضربتيها في ربعة اكسيتيرا غتعطيك أعداد زوجية صافي. حيت كتضرب في كا واحد العدد زوجي ضربتيه في واحد كا كينتمي لان اونتي ناتوريل كيعطيك أعداد زوجية صافي. داكشي درنا تما سي بيان. هذه هي الحالة الأولى. كيفاش حنا
من انطلاقا لهذا نبينوا ان انها اونتي ناتوريل سي سامبل. حنا كنحاولوا اننا نطيروا على الجوج باش ما تبقالناش القسم، باش يبقى لنا الجمع والضرب، لان كنعرفوا الجمع ديال دو اونتي ناتوريل والضرب ديال دو اونتي ناتوريل كيعطينا اونتي ناتوريل. الوغ هنايا غير ركز معايا تفهم مزيان. الوغ هنايا امبليك نكملوا هنايا امبليك اش كيعني هذا؟ كيعني ان ان كتساوي لنا، دوكا نجي نعوضوها هنا، يعني شحال تساوي لنا؟ غتساوي لنا جوج كا بلاص ان، كنعوضو هنايا بلاص ان كنعوضوها بجوج كا عامل على جوج كا بلس واحد مقسومة على جوج، سي سامبل. الوغ هنايا شنو كنديرو؟ كنطيرو على جوج مع جوج كتمشي. علاش؟ لان عندنا دوكا مضروبه في هذا، عندنا هادشي كامل ضرب وعندنا جوج لتحت، يعني نقدروا نختزلو بجوج هنا وجوج هنا. يعني شحال كتبقى لنا كتساوي لنا غتساوي لنا ك فوا دوكا بلس ان. دابا كنعرفو كانها اونتي ناتوريل، اونتي ناتوريل ياك، كنعرفو ان واحد الاونتي ناتوريل. صافي هاد هادي الا ضربناها في جوج كتبقى اونتي ناتوريل، جمعناها زدنا لها واحد كتبقى اونتي ناتوريل، ضربناها في واحد اونتي ناتوريل كتبقى اونتي ناتوريل. يعني الضرب والجمع كيبقى اونتي ناتوريل، يعني هذا فانه واحد اونتي ناتوريل. احنا برهنا في ان اي بير. دابا نعاودو نفس الحاله بالنسبه ل ان اي امبير، يعني كتكتب له الفصل الحالات، يعني كدير الحاله الاولى والحاله الجوجه باش يسهل عليك التمرين. كا دو الحاله الثانيه سي سامبل، الا كانت لنا ان اي امبير، اي امبير سي بيان فرضيه. الوغ اذا كانت فرضيه يعني فرضيه كنعرفوها هي ان كتساوي لنا جوج كا، جوج كا هي زوجي كنزيدو لها ان. صافي بحال عندنا جوج زوجي ولا فردي، زوجي كنزيدو له ان كيعطينا ثلاثه فردي. الوغ ثلاثه زوجي، ربعه زوجي كنزيدو لها ان تعطينا خمسه فردي اكسيتيرا. يعني كل عدد زوجي ستيل واحد كيعطيك عدد فردي، لان كيما كتشوفوا جوج اش تابع ثلاثه فردي، الربعه اش تابع خمسه فردي، سته اش تابع سبعه فردي اكسيتيرا. يعني ان كتساوي لنا دوكا بلس ان. يعني ان اي امبير نديرو نفس الجمله هنايا، il existe يعني يوجد واحد العنصر هنا، il existe ان اونتي وخاصو يكون اونتي كا. صافي كا واحد الاونتي ناتوريل طول كو ان كتساوي لنا دو كا بلس ان. اش كيعني هذا؟ امبليك يعني فين ما لقينا ان نعوضوها بدوكا بلس ان في هذه المعادله، يعني ان شحال تولي كتساوي لنا دوكا بلس ان. الله اكبر كتبت. الوغ دوكا بلس ان عامل على دوكا بلس ان ها هي ان زائد الان اللي عندنا ديفيزي باغ دو، سي بيان. يعني شحال كتساوي لنا هنايا؟ كتساوي لنا دوكا بلس ان على دوكا بلس دو، سي بيان ديفيزي باغ دو، سي بيان. الوغ حنا بغينا نطيرو على الجوج، يعني الا عملنا هنايا هادي مع هادي تمشي تخرج هنايا. صافي يعني هاد جوج مع جوج خرجنا عملنا بها، وهاد جوج تمشي مع هاد جوج هادي. سي يعني نكتبوها بالاحمر هادي باش ما نتخربقوش، هادي مع هادي مشاو باغي عطاونا هادي وهادي مع هادي مشات. صافي يعني شحال تساوي لنا هنايا؟ كتساوي لنا دوكا بلس ان عامل على جوج راه مشات عملنا بها كا بلس جوج اللي عملنا بها تبقى واحد. صافي جوج مع جوج بقى، وهذا اي ابارطونون ا ان. علاش؟ لان المجموع ديال دو اونتي ناتوريل دو اونتي ناتوريل عندنا اونتي ناتوريل فوا اونتي ناتوريل اي اونتي ناتوريل. راه قلنا الضرب والجمع كتبقى اونتي ناتوريل الا كانوا بجوج اونتي ناتوريل. سي بيان يعني اي تنتمي الى ان. سي بيان احنا بينا هذه الحاله الاولى. الحاله الاولى قلنا كتنتمي الى ان، والحاله الثانيه قلنا كتنتمي حتى هي الى اونسومبل ان. هذا هو كا باغ سي سامبل ساهل بزاف. كنفصلوا الحالات، كنحاولوا نفرقوا الحالات باش يسهل علينا الديمونستراسيون. حنا ديمونطريناها كما كنشوفوا. لوكا الاولى عندنا ان بير، ولوكا الجوجه الا كانت ان اي امبير. الوغ نتمنى لكم حظ موفق في الدراسه ديالكم، نتمنى لكم فهمتوا هذه البارتي مزيان. تلاقاو في فيديو جديد بالنسبه للوجيك.